طيب، نحن هنا الآن في المرحلة الثانية من إزالة المساكن المحيطة والمنطقة المحيطة بمسجد قباء في منطقة العصبة. كل ما هو مسور أمامكم بالسياج الحديدي هو داخل ضمن المرحلة الثانية في الإزالة لمشروع تطوير مسجد قباء. وهنا أمامنا مسجد بني. هنا هذا الإزالة الأولى في المرحلة الأولى بلون السياج الأبيض لتطوير مسجد قباء. وهنا سيأتينا الآن السياج الحديدي، هذه ضمن المرحلة الثانية. صورت الجزء الأول هنا، وهنا الجزء الثاني في الجهة الأخرى من طريق قباء. كل هذه المنطقة هي منطقة العصبة، وهي كما هي اسمها القديم محتفظة به. كل هذه المنطقة هي السياج الذي لونه حديدي الأسود. ستكون إزالة لمشروع تطوير مسجد قباء، المشروع الكبير جدا والمميز في تطوير مسجد قباء وساحاته. والإزالة تمضي حتى تصل إلى هنا، هذا القصر. عند هنا ستقف الإزالة.